أيقنت أن الله يجبر خاطري لما بكيت ولم أجد إلا هو، ناديت والمحراب يحضن أدمعي، الله يا الله يا الله، إن لم تكن قربي وترحم خافقي، من لي سواك يغيثني رباه، هذه دموع التوب أذرف حرها، ورضيت ربي كيف لا أرضاه، ورضيت ربي كيف لا أرضاه، والله يهديني خصوص معية، ولهفتي لله وشوقاه، ومضيت أذكر خالقي شوقا له، أواه من شوقي له أواه، والله يعلم من يحب لقاءه، فأحبه وأحب أن ألقاه، لما سجدت وقلت ما في خاطري، أحسست سبحان العلي علاه، أحسست سبحان العلي علاه.